والبنات هي الحرارة، يا ربي السلام، الحرارة الحرارة. السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ وي يا ربي السلام على الحرارة. ان شاء الله راكم بالف خير وعلى خير. اوف، تعرفوا واحد الحرارة كاينه، راه ما نقول لكمش عليها، واحد الحرارة يا ربي السلام. اول مره، ماشي اول مرة صراحه، حتى داك العام كانت بحال هاد الحرارة هنايا في اسطنبول. Normalement ما تكونش الحرارة بزاف بحال هكايا، ولكن هاد العام اللي فات وهاد العام بالضبط ما فهمتش منين جات هاد الحرارة هادي، رغم انني موالفه الحراره. زعما راه حنا في مكناس كتكون عندنا الحراره، راكو عارفين، كتوصل حتى 45، ولكن ما كتكونش الرطوبه. عرفتي، هنا كتكوني واقفة وكتحسي براسك كتقطري بالعرق بلا ما تحتاجي كاع ديري حتى شي مجهود. المهم البنات، لقيتوني راني ماشية في الدار ديالي. شوفوا، هنايا كاين واحد l'appartement، حيت بزاف ديال البنات كيجيو عندي الخاص، كيبغيو des appartements من كيجيو لاسطنبول يجلسوا فيهم. نتوما عارفين دابا هنايا بزاف كي الناس كيترجحوا les appartements، surtout الا كانت عائلة كبيرة ولا كانوا عدد الافراد اكثر من جوج، واخا حتى جوج صراحة كان كيبغي appartement. راكو عارفين ماشي بحال لوطيلات، الناس اللي كيبغيو يخرجوا يجيو سياحة هنايا وكلشي. الناس اللي في مثلا كياخذوا الاوتيلات راكو عارفين تبارك الله الاثمنه دابا ما ولات، قال هذيك النار شعله فيها. وكاينين الناس اللي كيرجحوا les appartements، علاش؟ على حسب، كيبغيو يصبنوا حوايجهم، كاين اللي ما كيبغيش ياكل برا مثلا، كيبغي يطيب باش ياكل. نتوما عارفين هادشي كامل لوطيل ما تقدروش ديروه فيه. داكشي علاش كاين هاد l'appartement هادي. الناس ديالها صراحة ما كيكونوش هنايا، داكشي علاش هما فضلوا باش انهم يبقاو يكريوها هكا. غادي تكون تاع على ال Airbnb، ولكن انا غادي نصورها لكم. اللي بغى ياخذها على طريقي انا، مرحبا والف مرحبا. شوفوا الدار واعره، الموقع ديالها زوين. هي كاينه في اسنيوت ولكن ماشي لداخل، كاينه برا، جاية قريبه على المول، جاي قدامها واحد ال parc معروف ديال اردوغان Park. شوفوا كبير قدو قداش وواعر البلاصة ديالو، transport عند الباب. شوفوا فين ما درتو كاينين ال restaurants، كاينين المحلات التجاريه، كاينين الماركيتات، كلشي كاين. كيف ما قلت لكم، transport على الباب كيوصلكم فين ما بغيتو. ال parc في وسط واحد الحمام. شوفوا، انا العام اللي فات جيت ليه، والله العظيم الا واعر. هو حمام فيه la piscine، فيه الصونا، فيه جاكوزي، كيكسلوك لا بغيتي. الحمام بحال حمام مغربي تركي، ولكن هو حتى الثمن صراحة ديالو مناسب بالنسبة للحماحم الاخرين، نقي زوين. شوفوا هو واعر الحمام الصراحه. كنت جيت ليه العام اللي فات وعجبني الحال والله العظيم. راكو عارفين تعيمه تغسلي في الدار، ولكن ماشي بحال الحمام. المهم بلا ما نطول عليكم، رقمي خلاص راه لتحت البنات، ضروري اللي بغى يتواصل معايا راه لتحت. L'appartement غادي نوريها لكم، واعرة واعره، وكيف ما قلت لكم جديده، مازال جديده، الاثاث ديالها جديد. انا كنت هذه عامين باش خديتها ليهم، كنت شريتها ليهم، ولكن صراحة ما كيجيوش ليها، كيجيو لها في الصيف. ولكن بغاو يبداو يستثمروا فيها، لان راكم عارفين بزاف ديال الناس كاين اللي فهمتوا كيشريو les appartements غير هكايا، يعني هما يلقاوها فاش فوق ما بغا، وفي نفس الوقت فوق ما بغاو يكريوها للناس هكايا يقدروا يكريوها. المهم بقاو معايا هاتما تشوفوها. الباب هنايا، الباب صراحة الباب فيها l'ascenseur. شوفوا على الباب كتخرجوا تلقاو l'ascenseur، شفتوا؟ كتدخلوا هنايا كتلقاو بلاكار la chantier، هذا بلاكار ديال الصبابيط وكلشي. فيه هاد الكريسي هنا فاش كتجلسوا. كتدخلي، غندخل لكم الصالون هو الاول. شوفوا الصالون، غادي نضوي مزيان هنايا باش يبان لكم كلشي. الصالون شوفوا هنايا البلاصة ديال التلفازه، هنايا خلاص الطبلة في الكراسة ديالها. كما شفتوا كتطلع على ال parc، كتشوفوا غير الخضوريه، ما كاين قدامكم حتى شي حد. هذه هي احسن حاجة كاينه ال climat، واخا صراحة الدنيا هنا مغربيه. هذا الجلسة ديال الصاله كيف ما شفتوا هنايا. شوفوا l'appartement كتكفي 4 5 6 7 حتى 7 الناس، حيت هاد ال fauteuil كيتفتح هذا باش كينعسوا فيه، وهنا كاين هاد جوج ديال الناموسيات كيتطواو، يقدروا يتنزلوا على الارض كيف ما شفتوا هكايا. هنا كاين الجلسة ديال البالكون، واعرة واعره، دايرين فيها هاد الجليسه هذه كيف ما شفتوا. شوفوا الشجر كي داير، شوفوا الدنيا، شوفوا هذيك داك البناء اللي عامر تما. كاين البلدية وكاين واحد المول. فيه كل شيء وفيه الحوايج ال outlet، ماشي فيه حوايج عاديين، فيه outlet داكشي واعر ورخيص. زارا فيه، كوتون فيه، كلشي كلشي، كاع داك الماركات التركيين تا هما فيه. هاد الشارع شوفوا كله كله، نوريه لكم من هنايا. شوفوا هاد الشارع هنايا لهيهات كاين transport، هنايا تما كاين الباب ديال ال parc اللي هو هاد ال parc هذا كبير، تعرفوا ما تخيلوش شحال كبير، جاي على الشارع اصلا. شوكه فيها بعدا. هادو كيف ما شفتوا الجاج ما كيبينش كاع الواحد، حتى لا بغى جالس هكا في الصيف كان معري وكلشي ما كاينش اللي يشوفو. هاد البلايص هادو، شوفي هاد من ال restaurant، شحال من مرة فاش كنجي كنعيطوا ليه الماكلة من عنده. هاد الشارع كله د الماكله، كله مطاعم، كله كاين market، الفران، كاين الفران الخبز، كلشي كلشي كاين موجود هنايا. كيف ما شفتوا هنايا الصاله هكا كتخرجوا لها، هذا خليتو شوية كيتنفس. الصالون شوفوا، حتى واحد والله لحد الان مازال ما جلس فيه حتى شي حد. هاد الصالون مازال جديد وكلشي. المهم هكايا هي l'appartement كيف ما شفتوا. دوكا حوايجي هنايا، كندخل بكم الكوزينه. الكوزينة شوفوا مجهزة من كلشي، الثلاجه، ال micro-ondes، la machine، كلشي كلشي. فيها هاد الطبيله هذه حتى هي ديال ال glace كتجلسوا تاكلوا فيها. كاينين ماعن، كاع الاحتياجات كلهم موجودين. كيف ما قلت لكم هنايا كاينه la machine حتى هي مازال جديده. شوفوا كلشي جديد في هذا الدار، هي دخلها بحال شي عروسه. المهم كاين هنا حتى هنا بالكون. هذه الصراحة راها طويلة بالكريسيات ديالها، غير ما بغيناش نحطوهم، على حسب اللي بغى يصبن حوايجو وكلشي يحطهم هنايا. هنايا نفس الشكل كيف ما قلت لكم، كيطل هنايا على ال parc. شوفوا كيف داير، شوفوا الشارع لهيه، شفتوا هذاك الشارع كتخرجوا منه كاين تماك واحد السوق كيكون حتى هو، كتمشيو منه للمول. المولات بعدا هنايا دايرين بكم، في اي بلاصة بغيتوها كاين. ولكن اللي حاجة اللي زوينه، ها انتم شفتوا الحاجة اللي زوينه، تما كاين transport على الباب، شي transport كيدوز على الباب. وهاد مولاي ال parc عرفتي في العشية كي كيكون واعر، شوفوا الدراري كيلعبوا فيه تما، كيكون زوين وكبير كبير بزاف، فيه الخصه، كيكونوا الناس كياكلوا، كيديروا فيه pique-nique، كيجلسوا فيه حتى الليل، ما كيرصاش. المهم سدوا عاد الشرجم. هذه هي الكوزينة باش تبان لكم هنايا، كيف ما شفتوا هذا الشكل هذا. عاوتاني هنايا خلاص وريتكم البلاكار هذا ديال الباب فيه كلشي، وغادي نوريكم هنايا كاين هذا بيت صغير، البلاكارات فيه وفيه جوج ناموسيات كما بهذا الشكل هذا. ممكن الفوطات، كاين اي حاجة بغيتوها البنات هنايا موجود. هكايا. وهنايا دايرين هذا الكريسي هنايا، هذا بيت النعاس. هنا كاين الطبلة اللي بغى يخدم على ال PC ديالو وكلشي، حتى هما كيطلعوا على الشارع، كتقدروا تفتحوا. فيه ناموسيه هكايا وفيه البلاكار بحال هذا الشكل هذا كيف ما شفتوا بهذا الشكل هذا. صافي، وكاينين جوج حمامات، وهادو هما الاساسيات كاملين. اي واحد كيبغي يكون جوج تواليتات، لان تعرفوا الا كان مثلا الواحد كيدوش هنا ولا شي حاجة كيلقاو. المهم هذه هي، انا نصور لكم. كاين هنايا خلاص البلاكار كيف ما شفتوا، وكاين الدوش ها هو كامل، كاين التواليت عزكم الله، وكاين هذا البنات ديال الرجيلات هادو. المهم كي بغيتو الضم كيقدرش يهز رجليه ولا شي حاجة كيلقاهم واجدين. وهذا عاوتاني تواليت صغيرة كيف ما شفتوا بهذا الشكل هذا، فيها المرايه، فيها كلشي. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. كاينين صراحة بزاف les appartements، شوفوا حتى الثمن ديالها مناسب بالنسبة للموقع ديالها. هي صراحة شوفوا اسطنبول كلها على حسب من بلاصة لبلاصه كتلقاو الاثمنه، يعني اللي بغى ال centre في البلايص السياحية راه ضروري كتعرفوا الاثمنه كيكونوا طالعين شويه. ايوا اللي بغى شوية بعيد، مثلا اللي كيكونوا كاريين الطوموبيل، اللي ما كيبغيش ديك الروينه وديك البلاصة ديال السياحة وكيبغيو يبعدوا على شحال من بلاصة يكتشفوا عاوتاني بلايص اخرين ومناطق اخرين، هاد البلايص راهم تما زوينين وكيكون الاثمنه ديالهم مناسبة وكتكون حتى الثمن ديالهم رخيص بزاف. الحوايج بحال الاسواق ديالهم، بحال مثلا بحال هكا مثلا restaurant وداكشي، تيكونوا الصراحة شوية الاثمنه ديالهم مناسبه. كيف ما قلت لكم هاد البلاصة الموقع ديالها زوين، هادشي باش كيعجبني. المولات البنات دايرين بكم في اي بلاصه، طوبيسات كاين كيديكم لاي بلاصه، كيديكم المترو بيس ولا كيديكم المترو ولا يقدر يديكم كاع بالطوبيس. تقدروا تمشيو حتى للجوايه ديال المناطق السياحيه، اللي تيبغي مثلا يمشي في الطوبيس، منها مساريه منها راكو عارفين. غير هو. اللي بغى يمشي لجهة البحر، هاد البلاصة كتوصل حتى للجهة اللي انا فيها. تاخدي طاكسي، يا ربي داك الطوبيسات الصغارين الدولموش هذاك تيديك حتى الجهة ديال البحر، تبحروا عاد تشوفوا اكتشفوا بلاص اخرين، مناطق زوينه، وترجعوا في حالاتكم. المهم هذا هو الفيديو. اللي بغى وعجباتو l'appartement بغى يتواصل معايا، راه الرقم ديالي لتحت، تقدروا تتواصلوا معايا في اي وقت. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي، وتهلاو في راسكم.